يا ودي هاد الناس هادو وقت المحنة ما تلقاهمش، يتسناو وقتاش البقرة طيح عاد يكثروا الجناوه. بحيث وصلوا لل plafond، وصلوا مع وصلوا لل plafond مع الركراكي، طلعهم demi-finale. اليوم ولاو كيسبوا ويعايروا. ولات بنادم ولا غيحرصوا. قال ليه راه دار المغودي، قال لك اسيدي راه الركراكي بغى يحطم سيدي، قال لك بغى يحطم الرحيمي، عطاه راس حربه. وجربوا، راه التجريبية هذه، بغى يحرض، كيدير ديك الطريقة باش يحرض الجمهور الرجاوي على الركراكي، باش يفركتوا هذا الفريق، يفركتوا هذا ال vestiaire، يفركتوا هذا التلاحم، ونعاودوا من ال zéro ونبنيو حاجة اخرى. بنادم هاد بحال هاد هما les vrais journalistes، les vrais journalistes patriotes، les vrais، ماشي هاد ال critique بهاد الدرجه. دير شي critique tactique، اش خاص يكون باش تدخل في النفسية ديال المدرب وتقول راه داروا حقا باش يخرج عليه. هذيك des mal intentionnés. كدير اجتهاد باش تبين على ان الركراكي veut saboter الرحيمي. علاش؟ pour inciter le public ديال الرجاء باش ينتفض وباش يغوت وباش يقول للركراكي ارحل. C'était déjà fait contre القجع، و c'était déjà fait contre الجامعه، و c'était déjà، on s'est habitué à ce genre de manœuvres. بنادم راه ما كتلقاش وقت الشدة ما كي البلادو ما كيوقفش معاها وقت الصح، ما عنده غرض، كيفكر في راسو. كطيح البقرة هاي طايحه، كثروا الجناوه. ودي واحد يبني واحد يريب، c'est normal، parce que الركراكي طلع القضية لل demi-finale. لو كان مشى غير premier tour في la Coupe du Monde وما دار والو، كان مسكتو، كان مولفو. ها كان مشى لل premier tour وما دار والو، تقصى بحال المدربين ديال اوروبا اللي كانوا يجيونا، ولا يقول لك رونار هو رجل واش شنو رجل الظرفيه، وراه مشى la Coupe d'Afrique deux fois هو يتاليمينا، ومشى la Coupe du Monde premier tour جاب نقطة واحده، ربحتنا ايران. واش نتوما كتحشموش اصاحبي؟ واش نتوما كتحشموش؟ ها قال لك واحد يجيب لويس اونريكي. لويس اونريكي راه خسر معنا حنايا الاسبان، قصينا حنايا في deuxième tour، قصيناه. حتى الركراكي والله العظيم ما تخرجوا على المغرب، بالله تدخلوا سوق راسكم، كتقلبوا على الفلوس. الرحيمي راه دخلوه، جربوا راس حربه، ما جربوش، غيرجعوا على الاطراف يلعب صافي. اش كتبقاو تحرضوا في الجمهور ديال الرجاء، شوية تحرضوا الجمهور ديال الوداد شويه، اشنو هاد التخربيق؟ تنوضوا الحرب ما بين جمهور الوداد وجمهور الرجاء. عطية الله ما كذا ما هذيك الكره بعد لعبناها، هذيك الكره، هذيك الكره بعد، وهذيك فريق نعرضوا عليه نجيبوه للمغرب، فريق كله بوليزاريو، فريق كله mercenaires، ما عندهم، خصهم يقتلوا هذوك، خاصهم غير السلاح صافي. شوية بنادم يتقاعد مع راسو، والله العظيم زادوا فيه. طاحت البقرة كتروا الجناوه، وغير ما دارش ما ربحش موريتانيا بقاو عليه الصحافه، نجيبوا فلان نجيبوه، والله ما يلقاو بحال الركراكي، والله كيخربقوا. قال لك راه بغى يخرج على الرحيمي، داروا تماك، راه جربوا تماك ما صدقش، غيرجعوا لبلاصتو. هو مدرب خاطر يبدل مرة يبدل. يجرب، راه كيجرب، ربما يصدق. رحيم بالله اذا يبغي يرجع الراجل كان يلعب avant-centre. دابا المشكلة دابا خاصو avant-centre يجرب اي واحد يجربو دابا الا سقط، وانت باغي تحرض اصاحبي. هذا هو الوقت اللي توقف مع l'équipe ديالك، اذا ما كنتيش توقف معايا وقت المحنة وقتاش توقف معايا؟ وهذا راه match amical. Amical. اعطيها البقرة طيح يكثروا الجناوه، طيح البقرة يلا. ايوا c'est normal اخويا. شوف انا ضد ال sabotage، le sabotage. Les médias صاحبي ما كنلقاوهمش وقت التراث كيتسرق، وقت القرقارات، وما كنلقاوهمش وقت اقليم ازيك، وما كنلقاوهمش وقت اليونسكو، وما كنلقاوهمش وقت التزوار، وقت وتلقاهم غير كان شي مغربي يتحاملوا عليه. اسهل حاجة هو ولد بلادهم ينوضوا ليه، اسهل حاجة. واخا سوني عليا. عندي ملي قرروا ختوني عليه هاي صاوبوا لي، صاوبوا لي، الحمد لله. ايوا واش غادي نقول لكم؟ ايوا اللي بغى هاد الفرقة تفركت، الله يفركت الباباه الشمل. هادشي اللي نقول لكم.